بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال حديثنا موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع. وصلنا إلى قول المصنف رحمه الله: واجباتها أي الصلاة 8. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وواجباتها أي الصلاة 8. التكبيرات غير التحريمة فهي ركن كما تقدم، وغير تكبيرة المسبوق إذا أدرك إمامه راكعا فسنة ويأتي. ذكر المصنف هنا واجبات الصلاة، وبدأ بالواجب الأول وهو التكبير، فقال التكبيرات، ويقصد بالتكبيرات هنا تكبيرات الانتقال. واستدلوا أنها واجبة وليست ركنا، قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يأمر بها المسيء في صلاته، ولكن عليه نقاش هذا الاستدلال. قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يأمر المسيء بالأركان فقط، وإنما جاء أمره ببعض الواجبات داخل ضمن الأمر بالأركان. استدل الزركشي رحمه الله في شرحه على مختصر الخرقي بدليل وهو جيد حقيقة. قال أن النبي صلى الله عليه وسلم لما قام ونسي التشهد الأول سجد للسهو، وسجوده للسهو دليل على أن هذه التكبيرة واجبة وليست بركن. شو وجه الدلالة؟ طبعا قد يقال بأن سجود النبي صلى الله عليه وسلم للسهو إنما هو لأجل أنه ترك التشهد، لكن يقول الزركشي لو كانت هذه التكبيرة تكبيرة الانتقال لو كانت ركنا لما سجد للسهو لأجلها. واضح استنباط الزركشي؟ أيوة، وهذا الدليل قوي في هذه المسألة. استثنوا من هذا قالوا غير التحريم، غير تكبيرة الإحرام فهي ركن وتقدم ذكرها. قالوا وغير تكبيرة المسبوق إذا أدرك إمامه راكعا فسنة، لأنهم يقولون الآن إذا جاء الإنسان مسبوقا، يعني جاء يدرك الجماعة والإمام، فإنه يشرع له أن يكبر تكبيرتين: التكبيرة الأولى لتكبيرة الإحرام وينوي بها، طبعا إذا جاء والإمام راكع ينوي بها تكبيرة الإحرام، والتكبيرة الثانية تكون في حقه سنة، ولو أنه كبر تكبيرة واحدة أجزأته إذا نوى بها الإحرام. فهذا مقصود المصنف هنا: وغير تكبيرة المسبوق إذا أدرك إمامه راكعا فسنة، يعني التكبيرة الثانية تكون إيش؟ سنة في حقه. تفضل. قال: والتسميع أي قول الإمام والمنفرد في الرفع من الركوع سمع الله لمن حمده. والتحميد أي قول ربنا ولك الحمد بإمام ومأموم ومنفرد لفعله صلى الله عليه وسلم، وقوله صلوا كما رأيتموني أصلي. ومحل ما يؤتى به من ذلك الانتقال بين ابتداء وانتهاء، فلو شرع فيه قبله أو كمله بعده لم يجزئ. يقول الواجب الثاني، نمنع شوي. الواجب الثاني هو التسميع. قال قول الإمام والمنفرد في الرفع من الركوع سمع الله لمن حمده. والواجب الثالث هو التحميد. قال أي قول ربنا ولك الحمد لإمام ومأموم ومنفرد. لاحظ أنه في التسميع قال الذي يسمع هو الإمام والمنفرد دون المأموم. قالوا والحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، فالمأموم حقه أن يقول ربنا ولك الحمد دون التسميع. ثم التحميد يجب على الثلاثة: على الإمام
وعلى المنفرد وعلى المأموم. قال لفعله صلى الله عليه وسلم ولقوله لذكرناه قبل قليل وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، ولحديثه صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي، وهو أصل في الباب. يقول المصنف هنا: ومحل ما يؤتى به من ذلك الانتقال بين ابتداء وانتهاء، فلو شرع فيه قبل أو كمله بعد لم يجزئه. يقول الآن التسميع والتحميد والتكبير لا بد أن يبتدئ به بعد انتقاله من هذا الركن وقبل ابتدائه في الركن الثاني. فعند المذهب لو أن الإنسان مثل كثير من الأئمة اليوم يقف فإذا صار أمام الميكروفون قال سمع الله لمن حمده، على المذهب صلاته باطلة، لا بد أن يأتي به في مرحلة الانتقال، ومحله الانتقال بين ابتداء وانتهاء. فإذا بدأ يرفع يقول سمع الله لمن حمده، وينتهي بانتصاب ظهره في القيام، واضح؟ وكذلك في الركوع، فإذا كبر راكعا فيبتدئ به وينتهي قبل أن يستوي راكعا، وإذا كبر للسجود فيبتدئ به حال انحداره للسجود وينتهي منه قبل استوائه ساجدا. هذا هو معتمد المذهب في هذه المسألة، ويترتب على ذلك أنهم يبطلون صلاة من لم يتقيد بهذا. القول الآخر في المذهب أنه يجزئه إذا أتى به قبله وكمله بعده، بحيث يكون جزء منه حال الانتقال. يقولون القول الثاني لا بد أن يكون جزء من هذا التكبير أو التسميع حال الانتقال، فلو أنه بدأ وهو ينتقل قال سمع الله لمن، ولكنه ما أكمل إلا بعد انتصابه، فعلى القول الثاني يجزئه. وهكذا في الركوع وفي السجود. وهذا القول اختاره المجد بن تيمية وابن مفلح في حواشيه والمرداوي في الإنصاف وابن رجب في القواعد. قالوا لمشقة التحرز في القول الأول ولعسر التطبيق فيه. ووجدت بعضهم أظنه قال لا يسع الناس إلا العمل بهذا، يعني لأن لو لم نقل بهذا لربما ترتب على ذلك بطلان صلاة كثير من الأئمة اليوم. أنه يكون أثناء الانتقال، ولا بأس لو كان جزء منه بعد الانتصاب أو في أثناء الركوع أو في أثناء السجود. لماذا نقول بالبطلان هو واجب؟ لماذا نقول بالبطلان؟ تكبيرات الانتقال واجبة، وأن التسميع واجب. التسميع هذا واجب والتحميد واجب، لكنه يتعمد. نعم، هذا في التعمد. هو الكلام الآن في التعمد، يعني الكلام الإنسان الآن في فعل تعمده. طيب لو نأخر الأسئلة لأنها تقطع التسجيل، ففي آخر الدرس نستمع الأسئلة. نعم. قال رحمه الله تعالى: وتسبيح. هذا ما هو رغبتي أنا، عادي عندي تسأله، لكن رغبة بعض المستمعين الذين يستمعون الدروس مسجلة يقولون أنه إذا صار في حديث أثناء شرحك لا نسمع الذي يسأل. واضح؟ فإذا كان هذا مناسب نؤخره. في هذه المسألة أيوه. والمأموم كذلك يقول ربنا ولك الحمد، نفس الحكم في حقه. المأموم يقول ربنا ولك الحمد، نعم. وحال كونه يقول ربنا ولك الحمد، وبين الانتقال والانتهاء يقول لا، محل قول ربنا ولك الحمد بعد ايش؟ بعد القيام، بعد انتصاب. يعني الكلام في الإمام والمنفرد، إذا قال سمع الله لمن حمده فهو يقولها حال الرفع. حتى الإمام والمنفرد يقول ربنا ولك الحمد بعد انتصابه. تفضل. قال رحمه الله تعالى: وتسبيحتا الركوع والسجود، أي قول سبحان ربي العظيم في الركوع وسبحان ربي الأعلى في السجود. وسؤال المغفرة، أي قول رب اغفر لي بين السجدتين مرة، ويسمى قول ذلك ثلاثة. ذكر هنا ثلاثة من الواجبات. نحن ذكرنا الواجب الأول تكبيرات الانتقال، التسميع، التحميد. ذكر هنا قول تسبيح الركوع وتسبيح السجود وسؤال المغفرة بين السجدتين. فيقول تسبيح الركوع سبحان ربي العظيم تقال في أثناء الركوع وهي واجب مرة واحدة، وسبحان ربي الأعلى تقال في السجود والواجب منها مرة واحدة، وسؤال المغفرة رب اغفر لي، يقول رب اغفر لي بين السجدتين.
وذكرنا دليل ذلك سابقا اللي هو حديث عقبة لما نزلت فسبح باسم ربك العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم اجعلوها في ركوعكم، ولما نزلت فسبح باسم ربك الأعلى قال اجعلوها في سجودكم. وأما سؤال المغفرة فأيضا سبق دليله في الكلام على صفة الصلاة، والمذهب هنا يقول لابد أن يقول رب اغفر لي، لا يقول اللهم اغفر لي، يقول بنص العبارة لأنهم يعتبرونه من الأذكار التي لا يدخل عليها التغيير. نعم. قال مرة ويسن قول ذلك ثلاثا. تفضل. ومن الواجبات التشهد الأول وجلسته للأمر به في حديث ابن عباس رضي الله عنهما، ويسقط عمن قام إمامه سهوا لوجوب متابعته، والمجزئ منه التحيات لله، سلام عليك أيها النبي ورحمة الله، سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله أو عبده ورسوله. وفي التشهد الأخير ذلك مع اللهم صل على محمد بعده. نعم. ذكر هنا أيضا الواجب السابع والثامن، وهو التشهد الأول والجلسة للتشهد الأول، هذان واجبان. قال الأمر به في حديث ابن عباس، ولأنه صلى الله عليه وسلم سجد للسهو لما نسيه، وسجوده للسهو دليل أنه واجب. قال ويسقط عمن قام إمامه سهوا، يعني لو أنك مأموم والإمام قام على التشهد الأول سهوا ولم يرجع فإنه يلزمك متابعته، ويسقط عنك أنت أيها المأموم هذا السجود الأول. واضح؟ التشهد الأول. نعم. ثم قال والمجزئ منه، يعني المجزئ من ألفاظ التشهد الأول، وذكرناها سابقا 5 عبارات: التحيات لله، سلام عليك أيها النبي ورحمة الله، سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله أو عبده ورسوله. قالوا لأن هذه الجمل ال5 هي التي جاءت في النصوص، يعني تكررت في النصوص الواردة في التشهد، لأن ذكرنا في صيغ التشهد تشهد عبد الله بن مسعود وتشهد غيره من ابن عباس رضي الله عنه وغيرهم، فالذي تكرر هذه الجمل ال5، فلذلك قالوا هذا القدر هو الواجب. وفي التشهد الأخير قال ذلك مع اللهم صل على محمد، فيقولون اللهم صل على محمد هو القدر الواجب، وما زاد فهو سنة. واستشكل بعضهم بالحواشي، قالوا الآن لماذا قلتم أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم هنا واجبة؟ من أين الدليل على ذلك؟ وش الدليل على أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ركن؟ هي ركن على المذهب. ما هو الدليل؟ ذكرنا سابقا. قالوا الدليل حديث يا رسول الله علمنا كيف نسلم عليك فكيف نصلي عليك، قال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إلى آخر الحديث. قالوا الحديث هذا ذكرنا سابقا أن فيه إشكال بالاستدلال به، لأنه وقع جوابا لسؤال، وما وقع جوابا لسؤال لا يصلح أن يكون لا تصلح صيغة الأمر فيه للدلالة على الوجوب. واضح؟ وذكرنا سابقا أن التنوخي في الممتع استدل على وجوب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وأنها ركن بقوله جل وعلا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال وقد علمنا أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في غير الصلاة ليست واجبة، فتكون في الصلاة واجبة للأمر بها. واضح؟ حتى يتفادى الإشكال الوارد على ذلك الدليل. ما هو الإشكال اللي ورد هنا؟ قالوا أنكم لماذا جزأتم إذا كنتم تستدلون بحديث علمنا كيف نسلم عليك وكيف نصلي عليك؟ قال قولوا، فلا بد أن تقولوا أن الصلاة كلها واجب. واضح؟ ولا تجزئون فتقولون بعضها واجب وبعضها ليس بواجب. وما عدا الشرائط والأركان والواجبات المذكورة مما تقدم في صفة الصلاة سنة. نعم. يقول ما عدا ما تقدم، نحن ذكرنا أن المصنف عدى 14 ركنا و8 من الواجبات، وما عداها فهو سنة. تفضل. فمن ترك شرطا لغير عذر ولو سهوا بطلت صلاته، وإن كان لعذر كمن علم الماء والتراب أو السترة حبس بنجاسة صحت صلاته كما تقدم. غير النية فإنها لا تسقط بحال لأن محلها القلب فلا عجز عنها.
أو تعمد المصلي ترك ركن أو واجب بطلت صلاته ولو تركه لشك في وجوبه. وإن ترك الركن سهوا فيأتي، وإن ترك الواجب سهوا أو جهلا سجد له وجوبا. وإن اعتقد الفرض سنة أو بالعكس لم يضره، كما لو اعتقد أن بعض أفعالها فرض وبعضها نفل وجهل الفرض من السنة، أو اعتقد الجميع فرضا والخشوع فيها سنة. طيب، يتكلم الآن عن حكم ترك شيء من شروط الصلاة أو من أركانها وواجباتها. قال: من ترك شرطا من شروط الصلاة، وتقدمت شروط الصلاة، قال: لغير عذر ولو سهوا بطلت صلاته. فإن كان لعذر كمن عدم الماء والتراب، أو عدم الماء أو التراب، أو عدم الماء والتراب اللي هو فاقد الطهورين، أو السترة، أو حبس بنجسة، صحت صلاته. قال: غير النية فإنها لا تسقط بحال. ولذلك ذكرت لكم سابقا لما وصلنا إلى شرط النية أن من الفقهاء من عدها ركن ولم يقتصر في عدها على أنها من الشروط. ثم قال: بالنسبة للأركان والواجبات، من تعمد ترك ركن أو واجب بطلت صلاته. قال: ولو تركه لشك في وجوبه، يعني شك فيقول: لا أدري هل هذا واجب أم لا، فتركه لأنه يشك، متردد في حكمه، هل حكمه الوجوب أم ليس بواجب، فيقول: ما دام أنه تركه لشك في وجوبه فهو كتركه، يعني كأنه تعمد تركه. وإن ترك الركن سهوا فيأتي، طبعا هذا الكلام غالبا سيأتي معنا في باب سجود السهو بعد قليل فلا نطيل فيه. وإن ترك الواجب سهوا أو جهلا سجد له وجوبا، وهذا سيأتي أيضا، أن سجود السهو إذا ترك الإنسان شيء من الواجبات سهوا أو جهلا وجب له السجود. وإن اعتقد الفرض سنة أو بالعكس لم يضره. لو اعتقد أن قراءة الفاتحة ليست ركن وقرأها فإن فعله صحيح وصلاته صحيحة، هذا اعتقد الفرض سنة. أو العكس، اعتقد السنة فرض، قرأ سورة بعد الفاتحة معتقدا أنها واجبة أو ركن فقرأها، فإن فعله صحيح وصلاته صحيحة. نعم. قال: كما لو اعتقد أن بعض أفعالها فرض وبعضها نفل، وجهل الفرض من السنة، أو اعتقد الجميع فرضا وأتى به. المقصود أنه أتى به، يعني ما كان يعلم ما هو الواجب من الفرض، لكنه أتى به كله، أتى بما هو واجب وما هو سنة، لكنه لا يستطيع التمييز. الآن لو جيت إلى كثير من العوام قلت له: وش الواجبات في الصلاة؟ ما يدركون، فهم يأتون بها، صلاتهم صحيحة ويأتون بهذا وهذا، ولكنهم قد لا يميزون بين ما هو واجب وما هو ركن وما هو سنة، فنقول صلاته صحيحة. نعم. قال: والخشوع فيها سنة، وهذا سبق لنا أن بينا أن الخشوع في الصلاة على معتمد المذهب أنه سنة. ومن علم بطلان صلاته ومضى فيها أدب. يقول إنسان علم أن صلاته قد بطلت لتذكره مثلا أنه غير متطهر، أو أنه استقبل جهة غير جهة القبلة، ومع ذلك مضى استمر وأكمل، يقول يؤدب. نعم. وهذه من عبارات المبدع التي نقلها عن غيره. ذكرت لكم سابقا أن الروض يعتمد على المبدع كثيرا وينقل عنه، والمبدع أضاف فروعا في فقه الحنابلة قد يكون نقلها عن غيره من الشافعية ونحن. لمن له حق التأديب؟ إن كان الوالد فيؤدبه، وإن كان في المدرسة ويملكون تأديبه أدب، وهكذا. قال رحمه الله تعالى: بخلاف الباقي بعد الشروط والأركان والواجبات فلا تبطل صلاة من ترك سنة ولو عمدا. يقول: بالنسبة لترك السنن فلو تركها الإنسان متعمدا فإن صلاته صحيحة ولا تبطل صلاته بترك شيء من السنن، وهذا واضح. وما عدا ذلك أي أركان الصلاة وواجباتها سنن أقوال كالاستفتاح والتعوذ والبسملة وآمين والسورة وملء السماء إلى آخره بعد التحميد، وما زاد على المرة في تسبيح الركوع والسجود وسؤال المغفرة والتعوذ في التشهد الأخير وقنوت الوتر. ذكر هنا السنن وقسمها إلى قسمين: سنن أقوال وسنن أفعال. وفي المقنع والكافي عد سنن الأقوال 12 سنة، ذكر منها هنا في الروض 11،
ذكر الاستفتاح والتعوذ والبسملة وآمين والسورة يعني بعد الفاتحة، وقول ملء السماء إلى آخره بعد التحميد، وقول ما زاد على المرة في التسبيح الركوع، وما زاد على المرة في تسبيح السجود، وما زاد على المرة في سؤال المغفرة، هذا كل ما زاد على المرة، والتعوذ في التشهد الأخير يعني التعوذ من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال، وقنوت الوتر، فذكر 11 من السنن. نعم. وسنن أفعال كرفع اليدين في مواضعه، ووضع اليمنى على اليسرى تحت سرته، والنظر إلى موضع سجوده، ووضع اليدين على الركبتين في الركوع، والتجافي فيه وفي السجود، ومد الظهر معتدلا، وغير ذلك مما مر لك مفصلا. ومنه الجهر والإخفات والترتيل والإطالة والتقصير في مواضعها. يقول القسم الثاني سنن الأفعال، وهل الأكثر سنن الأقوال ولا الأفعال؟ لا، الأفعال. سنن الأفعال أكثر، ولذلك هم حصروا سنن الأقوال، ذكرت لكم في المقنع حصرها ب12 سنة، وفي الكافي وبعضهم زاد عليها وبعضهم انقص منها، لكن سنن الأفعال كثيرة غير محصورة، سنن الأفعال هي الأكثر. قال هنا كرفع اليدين في مواضعه، ومعتمد المذهب أن رفع اليدين يكون في كم صورة؟ طيب في 24 شيخ. عند تكبيرة الإحرام، عند الركوع، عند الرفع من الركوع، عند الرفع إلى الركعة الثانية. هذه الرابعة ليست معتمد المذهب، معتمد المذهب ثلاث نعم، اللي هي عند الركوع والرفع منه، وعند تكبيرة الإحرام، عند الركوع، عند الرفع من الركوع. الموضع الرابع هو في رواية في المذهب نعم، لكن أضفنا نحن موضعين تذكرونها. أيوة، عند السجود التلاوة إذا أراد الإمام أن يسجد، لأن سجود التلاوة في الصلاة حكمه سنة صح، فإذا أراد أن يسجد فيرفع يديه. أحسنت. والموضع الخامس بعد الانتهاء من القنوت. نعم، هذا أضاف فقهاء الحنابلة. بعد ما ينتهي من القنوت أي يرفع يده وينزل. نعم، أي في المذهب. السنة الثانية قال ووضع اليمنى على اليسرى تحت سرته، هذه أيضا من السنن، أن يضع اليمنى على اليسرى تحت سرته. قال والنظر إلى موضع سجوده، وذكرنا سابقا هذا والاستثناءات الواردة عليه إذا تذكرون. النظر إلى موضع سجوده قلنا يعني هناك مواضع لا ينظر الإنسان إلى موضع سجوده، كما لو كان أمام الكعبة، أو ينظر إلى سبابته في التشهد، أو وفي صلاة الخوف، وإذا كان هناك حاجة للنظر، وغيرها من الصور ذكرناها في محلها. نعم. ووضع اليدين على الركبتين في الركوع، هذا أيضا من سنن الأفعال. والتجافي في الركوع سنة، والتجافي في السجود سنة، ومد الظهر معتدلا، وغير ذلك مما مر مفصلا. قال ومنه الجهر والإخفات، ومنه يعني من إيش؟ من سنن الأفعال. يريد أن يقول الجهر والإخفات والترتيل والإطالة هذه سنن أفعال وليست سنن أقوال. لماذا؟ قالوا لأنها متعلقة بالهيئات في الصلاة، والهيئات في الصلاة هي من الأفعال وليست من الأقوال. واضح؟ فهو الآن يريد أن يقول أن الجهر والإخفات والترتيل والإطالة والتقصير هذا كله من سنن الأفعال لتعلقها بالهيئات في الصلاة. تفضل. ولا يشرع أي لا يجب ولا يسن السجود لتركه لعدم إمكان التحرز من تركه، وإن سجد لتركه سهوا فلا بأس، أي فهو مباح. ختم الكلام قال ولا يشرع، لا يجب ولا يسن السجود لتركه. لترك ماذا؟ لتركه يعني ترك السنة القولية أو الفعلية، وهذا مقتضى إطلاق صاحب الروض. وبعضهم في وجه المذهب فرقوا بين ترك السنة القولية والفعلية، وسيأتي إن شاء الله الآن في بداية باب سجود السهو بيان حكم سجود السهو. يقول وإن سجد لتركه سهوا فلا بأس، أي فهو مباح. وهذا تقرير المصنف في مسألة حكم سجود السهو لترك سنة، لأن سجود السهو إما أن يكون واجبا، وإما أن يكون مستحبا، وإما أن يكون مباحا، نتكلم عنه إن شاء الله الآن. تفضل.
قال رحمه الله تعالى: باب سجود السهو. قال صاحب المشارق: السهو في الصلاة النسيان فيها، يشرع أن يجب تارة ويسن أخرى على ما يأتي تفصيله، لزيادة سهوا ونقص سهوا وشك في الجملة، لا في عمد، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا سهى أحدكم فليسجد، فعلق السجود على السهو. في صلاة الفرض والنافلة متعلق بيشرع، سوى صلاة الجنازة وسجود تلاوة وشكر وسهو. طيب، المصنف الآن بدأ في الكلام على باب سجود السهو، والكلام في باب سجود السهو نبتدئه أولا بذكر الأحاديث في هذا الباب. والخطابي رحمه الله من فقهاء الشافعية، لكن نقل كلامه ابن مفلح في المبدع ونقله غيره. قال: المعتمد عليه عند أهل العلم هذه الأحاديث: حديث ابن مسعود وأبي سعيد وأبي هريرة وابن بحينة. طبعا بعضهم قال أنها 5 وبعضهم قال أنها 4، والصحيح أنها 4، لأن حديث ابن مسعود ورد بأكثر من لفظ. فأما حديث ابن مسعود فهو عند البخاري بلفظ: قال عبد الله: صلى النبي صلى الله عليه وسلم، قال إبراهيم: لا أدري زاد أو نقص، فلما سلم قيل: يا رسول الله، أحدث في الصلاة شيء؟ قال: وما ذاك؟ قالوا: صليت كذا وكذا. فثنى رجليه واستقبل القبلة فسجد سجدتين ثم سلم، فلما أقبل علينا بوجهه قال: إنه لو حدث في الصلاة شيء لنبأتكم به، ولكن إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون، فإذا نسيت فذكروني، وإذا شك أحدكم في صلاته فليتحرى الصواب فليتم عليه ثم ليسلم ثم ليسجد سجدتين. جاء مختصرا عند البخاري بلفظ: صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر 5، فقيل: أزيد في الصلاة؟ قال: وما ذاك؟ قالوا: صليت 5، فثنى رجليه وسجد سجدتين. هذا حديث ابن مسعود، وهو حديث ايش يسمى؟ أيوة، نعم، وورد يعني من حديث اليدين. حديث أبي سعيد أخرجه مسلم بلفظ: إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدري كم صلى 3 أم 4 فليطرح الشك وليبني على ما استيقن ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم، فإن كان صلى 5 شفعنا له صلاته، وإن كان صلى إتماما ب4 كانتا ترغيما للشيطان. الحديث الثالث حديث أبي هريرة رضي الله عنه أخرجه الشيخان بلفظ: إن أحدكم إذا قام يصلي جاء الشيطان فلبس عليه حتى لا يدري كم صلى، فإذا وجد أحدكم ذلك فليسجد سجدتين وهو جالس. حديث ابن بحينة أخرجه الشيخان بلفظ: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم 2 من بعض الصلوات ثم قام فلم يجلس، فقام الناس معه، فلما قضى صلاته ونظرنا تسليمه، يعني انتظرنا تسليمه، كبر قبل التسليم فسجد سجدتين وهو جالس ثم سلم. فهذه مجمل الأحاديث التي يدور عليها باب سجود السهو والأحكام المتعلقة به. قال المصنف: قال صاحب المشارق: السهو في الصلاة النسيان فيها. صاحب المشارق هذا من؟ أحسنت، القاضي عياض، له كتاب اسمه مشارق الأنوار على صحاح الآثار، وهو متعلق ببيان المعاني، اسمه مشارق الأنوار على صحاح الآثار. اختصره أحد الذين جاءوا بعد اسمه ابن قرقول، اختصره في كتاب اسمه مطالع الأنوار. والعلماء ينقلون عن المختصر أكثر من نقلهم عن الأصل، فتجد مثلا ابن حجر في فتح الباري والنووي في شرحه على مسلم يقولون قال صاحب المطالع، يعني مطالع الأنوار اللي هو ابن قرقول. يقول قال صاحب المشارق، طبعا القاضي عياض من فقهاء المالكية وكذلك ابن قرقول. قال صاحب المشارق: السهو في الصلاة النسيان فيها، لأن السهو إما أن يكون سهو في الصلاة أو سهو عن الصلاة، والسهو عن الصلاة مذموم، يعني تركها أو التغافل عنها، لأن الله ذمه الذين هم عن صلاتهم. السهو في الصلاة هو النسيان وهو الذي يلد. ومن حكمة الله جل وعلا في التشريع أن النبي صلى الله عليه وسلم نسي، وقال: إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون، فشرع هذا الحكم للأمة لمن نسي بعد. قال المصنف: يشرع
هذا لفظ عام يعم الوجوب والاستحباب والإباحة، ولذلك قال في الروض أي يجب تارة ويسن تارة على ما يأتي تفصيله. متى يجب؟ طبعا سيأتي كلام لكن نذكره في البداية لأن المصنف سيتكلم عن بعض الأحكام المتعلقة به. متى يجب سجود السهو ومتى يستحب ومتى يباح؟ هنا في الزاد ونقله في الأخصر وغيرهم يقولون يجب لما يبطل عمده الصلاة. إذا كان هذا الفعل لو تعمدته أبطل الصلاة فإن سهوه وجهله يوجب السجود. هذا كضابط ذكره في الزاد وذكره في الأخصر. في دليل الطالب ذكر 5 صور، يقول أن الضابط هذا عليه مدخل. يقول في الزاد ذكر هذا الضابط، وفي أخصر المختصرات، وفي عمدة الطالب أيضا ذكره البغوثي. لكن ما هو الإشكال وارد عليه؟ أن هناك أفعال يبطل عمدها الصلاة ولا يسجد لها، مثل الأكل. لو تعمد الإنسان يأكل في الصلاة بطلت الصلاة وما عاد يسجد. واضح؟ ولو أكل ناسيا، طبعا عمد الكلام في الأكل، عمد الأكل يبطل الصلاة صح؟ والأكل نسيانا أو جاهلا يبطل الصلاة ولا يسجد. واضح الإشكال؟ إذا قلنا أن سجود السهو يجب لما يبطل عمده الصلاة، الآن لو أن إنسانا تعمد زيادة ركعة أو نقص ركعة، تعمد بطلت صلاته. إن كان سهوا أو نسيانا صحت ويسجد للسهو. لكن لما جئنا إلى الأكل، تعمد الأكل بطلت صلاته، سهى وأكل بطلت صلاته ولا يسجد. واضح الإشكال؟ نعم. طيب ماذا قال في دليل الطالب؟ قال السجود للسهو في 5 حالات. الحالة الأولى إذا زاد فعلا من جنس الصلاة كقيام أو قعود أو نحوه. الحالة الثانية إذا شك في زيادة فعل وقته. الحالة الثالثة إذا ترك واجبا من واجبات الصلاة. والحالة الرابعة إذا لحن لحنا يحيل المعنى سهوا أو جهلا فيسجد. والحالة الخامسة إذا سلم من الصلاة قبل إتمامها سهوا أو جهلا فإنه يتمها ويسجد. واضح الحالات ال5؟ إذا زاد فعلا من جنس الصلاة، وإذا شك في فعل وقت زيادته، وإذا شك في زيادة فعل وقت زيادته، وإذا ترك واجبا، وإذا لحن لحنا يحيل المعنى جهلا أو نسيانا، وإذا سلم في الصلاة جهلا أو نسيانا قبل إتمامها. فقال في هذه ال5 فإنه يجب السجود. وقال هذه بناء على الاستقراء، حصرنا الصور واستقرأناها فوجدنا أن السجود يكون فيها. طيب متى يستحب؟ قال يستحب في موضعين سجود السهو. الموضع الأول إذا زاد قولا من جنس الصلاة في غير موضعه، يعني مثلا وهو ساجد نسي، أو حتى قالوا لو تعمد فقال بدل ما يقول سبحان ربي الأعلى قرأ الفاتحة. واضح؟ فهذا قول مشروع في الصلاة، لكنه زاده في غير محله. والحالة الثانية قالوا إذا أتم المسافر صلاته نسيانا. المسافر يقصر الصلاة، فلو أتم نسيانا، ما هو من البداية كان ناوي الإتمام، كان ناوي القصر ثم أتم نسيانا، فقالوا يستحب له سجود السهو. هذان موضعان ذكروا فيهما الاستحباب. طيب يبقى عندنا الإباحة. متى يباح سجود السهو؟ قالوا إذا ترك سنة من سنن الصلاة قولية أو فعلية لذكر قبل قلب. فإذا ترك سنة فيباح له السجود ولا يستحب على معتمد المذهب. نرجع إلى كلام المصنف. قال يشرع أن يجب تارة ويسن أخرى على ما يأتي تفصيله لزيادة سهوا ونقص سهوا وشك في الجملة. هذه الأسباب الثلاثة للسجود: الزيادة والنقص والشك. لماذا قال في الجملة؟ يعني هل له مقصد من الاتيان بلفظ في الجملة؟ أي شك ما زيادة بالكلية. لا، لو كان بالكلية نعم، كل زيادة وكل شك وكل نقص يسجد له. لما يقول في الجملة قصده أن هناك مواضع في الزيادة والنقص والشك لا يسجد له. إذا قال في الجملة
يعني أن هناك مواضع مستثنى سيأتي بيانها إن شاء الله يعني لما قال في الجملة يعني أن الغالب أن كل زيادة وكل نقص وكل شك يسجد لها، لكن قد ترد مواضع لا يسجد لها. من هذه المواضع في الزيادة قالوا لو زاد إنسان، سيأتي هذا، لو زاد إنسان ذكرا مشروعا خارج الصلاة غير مشروع في الصلاة، ذكرا مشروع خارج الصلاة لكنه غير مشروع في الصلاة. قالوا مثل لو قال بعد قوله آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين، يا رب العالمين هذا مشروع لكنه في الصلاة هنا غير مشروع، فما حكم هذه زيادة؟ ما حكم السجود لها؟ على المذهب لا يسجد لها مع أنها زيادة، لذلك قال في الجملة حتى إذا جاء عند صور استثنائية ما نقول نلزمك أنك قلت أن كل موضع يسجد له. قال لقوله صلى الله عليه وسلم إذا سهى أحدكم فليسجد، فعلق السجود على السهو في صلاة الفرض والنافلة. يقول أن سجود السهو يكون في صلاة الفرض وفي صلاة النافلة، فلا فرق بين هذا وذاك. ولذلك الموفق رحمه الله نقل أنه لا يعلم مخالفا في أن السجود يكون في النافلة كما يكون في الفرض إلا ابن سيرين رحمه الله، فهو الذي خالف في هذه المسألة. قال سوى، يعني الآن بدأ يستثني صلاة جنازة، هذا الاستثناء الأول، والثاني سجود التلاوة، والثالث سجود الشكر، والرابع السهو. فصلاة الجنازة قالوا لا يسجد للسهو فيها. لماذا؟ ما تعليلهم؟ أيوة، قالوا لأنه لا سجود في صلبها فلا سجود في جبرها، ما دام الجنازة ما فيها سجود في صلبها فلا نسجد لجبرها. طيب سجود التلاوة والشكر، أيوة، يعني هي في أصلها أنها سجدة واحدة. أحسنت، قالوا فلأنها سجدة واحدة ولا نبلغ بالجبر أكثر من الأصل، هذا تعليلهم. فسجدة التلاوة سجدة واحدة، وسجدة الشكر واحدة، وإذا سجدت للسهو لأجلها سجدت سجدتين، فقالوا لا نبلغ بالجبر أكثر من الأصل. طيب والسهو إيش قصد بالسهو هنا؟ ها؟ أيوة أحسنت، السهو عن سجود السهو، قصد هنا بالسهو يعني سهى عن سجود السهو، فهل يسجد؟ قالوا لا، وحكي الإجماع عليه، قالوا لأن هذا يفضل التسلسل، ما نقف، كل ما سهى يسجد للسهو وهكذا، وحكي الإجماع عليه كما ذكرت لكم. هناك موضع خامس أضافه بعضهم، ما هو؟ قالوا من كان كثير الشك والسهو في الصلاة حتى يصبح وسواسا، يعني فهذا يسمونه في الفقهاء المالكية المستنكح، صح؟ الذي يستنكحه النسيان، يعني من كثرة ما يرد عليه النسيان، فهذا لا يسجد للسهو. فهذه 5 مواضع. تفضل. فمتى زاد فعلا من جنس الصلاة قياما في محل قعود أو قعودا في محل قيام ولو قل كجلسة الاستراحة أو ركوعا أو سجودا عمدا بطلت صلاته إجماعا قاله في الشرع. وإن فعله سهوا يسجد له لقوله صلى الله عليه وسلم في حديث ابن مسعود رضي الله عنه فإذا زاد الرجل أو نقص في صلاته فليسجد سجدتين، رواه مسلم. ولو نوى القصر فأتم سهوا ففرضه الركعتان ويسجد للسهو استحبابا، وإن قام فيها أو سجد إكراما لإنسان بطلت. وإن زاد ركعة كخامسة في رباعية أو رابعة في مغرب أو ثالثة في فجر فلم يعلم حتى فرغ منها سجد، لما روى ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى 5 فلما انفتل قالوا إنك صليت 5 فانفتل ثم سجد سجدتين ثم سلم، متفق عليه. طيب الآن سيتكلم المصنف رحمه الله عن الزيادة في الصلاة. والزيادة في الصلاة سيرد كلام كثير الآن حول هذه المسألة. الزيادة في الصلاة قسمان: زيادة فعل وزيادة قول. وزيادة الفعل قسمان: زيادة من جنس الصلاة وزيادة من غير جنس الصلاة. وزيادة القول قسمان: زيادة تبطل عمدها الصلاة وزيادة لا يبطل تعمدها الصلاة.
نعيد الكلام في الزيادة. الزيادة نوعان: زيادة فعل وزيادة قول. زيادة الفعل نوعان: زيادة فعل من جنس الصلاة، وزيادة فعل من غير جنس الصلاة. وزيادة القول نوعان: زيادة قول لا يبطل تعمده الصلاة، وزيادة قول يبطل تعمده الصلاة. وهذا كله له أثر في الحكم بسجود السهو في هذه المسائل كلها. بدأ المصنف هنا بالكلام، قال: متى زاد فعلا من جنس الصلاة. إذا بدأ في الكلام على زيادة الأفعال، وعلى النوع الأول من زيادة الأفعال وهو ما كان من جنس الصلاة. قال: قياما في محل قعود. زاد قياما في محل قعود، يعني مثلا قام بعد السجدة الأولى، بدل ما يسجد السجدة الثانية نسي وقام. أو قعودا في محل قيام ولو قل كجلسة الاستراحة. إيش المقصود؟ كقدر جلسة الاستراحة، يعني هنا تشبيه أو قياس، فقاسوا هذا على المقدار، مقدار جلسة الاستراحة. طيب، ما هو مذهب الحنابلة في جلسة الاستراحة؟ أيوة، أنها لا يجلس الاستراحة، أنها غير سنة. وبعضهم استشكل هذا، قال: المشبه به هنا لا تقولون به، فكيف شبهتم به؟ فهو تشبيه على اعتبار الرواية الأخرى في المذهب أو القول الآخر في المذهب بأنها مستحبة ومشروعة. قال: أو ركوعا، يعني هذه زيادة من جنس الصلاة. أو سجودا. الزيادة هذه إما أن تكون عمدا وإما أن تكون سهوا. قال: إن كانت عمدا بطلت صلاته إجماعا. قاله في الشرح ليش الكبير، وهذا من مواضع الزيادة، من مواضع زيادة أبي عمر صاحب الشرح الكبير عن المغني، فالإجماع هنا نقله في الشرح ولم يكن مذكورا في المغني. ومعروف أن نستطيع أن نقول غالب الشرح الكبير مأخوذ من المغني. الدور الذي قام به رحمه الله أنه رتبه وفرقه على المقنع، بدل ما كان المغني على مختصر الخرقي جاء هنا في الشرح الكبير وأخذ المواضع فرقها على المقنع، لأن المقنع جاري على الترتيب المعتاد لندرسه الآن، ومختصر الخرقي ترتيبه مختلف وله زيادات. هذا من مواضع الزيادات، يعني حكى الإجماع ولم يحكيه في المغني. يقول: إن كان هذا عمدا بطلت الصلاة، وإن فعله سهوا، إن كان هذا الفعل منه حصل سهوا فيسجد له، لقوله صلى الله عليه وسلم في حديث ابن مسعود: فإذا زاد الرجل أو نقص في صلاته فليسجد سجدتين. وقد مر بنا حديث ابن مسعود. قال: ولو نوى القصر فأتم سهوا ففرضه الركعتان ويسجد للسهو استحبابا. هذا من المواضع اللي ذكرناها قبل قليل، حكم أو المواضع التي يستحب فيها سجود السهو. قلنا: من كان ناويا القصر فنسي وأتم فإنه يسجد للسهو استحبابا. ولو نوى القصر فأتم سهوا ففرضه ركعتان ويسجد للسهو استحبابا. وإن قام فيها أو سجد إكراما لإنسان بطلت. قام فيها في إيش؟ في الصلاة. أو سجد إكراما لإنسان بطلت. قالوا: لو كان راكعا فرأى إنسان قادما عليه فقام من ركوعه لهذا الإنسان، أو كان ساجدا فقام من سجوده لهذا الإنسان، فإن هذا القيام يبطل الصلاة. طبعا هنا مسألة، وهي السجود للشخص ما حكمه. من فقهاء الحنابلة الذين ذكروه مرع الكرمي رحمه الله في كتابه غاية المنتهى، ذكر حكم السجود. قال: إن كان على سبيل العبادة فهو كفر، وإن كان على سبيل الإكرام والإجلال فهو محرم. قال: وإن زاد ركعة كخامسة في رباعية، أو رابعة في مغرب، أو ثالثة في فجر، فلم يعلم حتى فرغ منها سجد. هذه مرتبطة الكلام بعضها، تفضل أكملها. وإن زاد ركعة كخامسة في رباعية أو رابعة في مغرب أو ثالثة في فجر فلم يعلم حتى فرغ منها سجد، لما روى ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى 5 فلما انفتل قالوا: إنك صليت 5 فانفتل ثم سجد سجدتين ثم سلم. متفق عليه.
وإن علم بالزيادة فيها في الركعة جلس في الحال بغير تكبير، لأنه لو لم يجلس لزاد في الصلاة عمدا وذلك يبطلها، فيتشهد إن لم يكن تشهد لأنه ركن لم يأت به، وسجد للسهو وسلم لتكمل صلاته، وإن كان قد تشهد سجد للسهو وسلم، وإن كان تشهد ولم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم صلى عليه ثم سجد للسهو ثم سلم. وإن قام إلى ثالثة نهارا وقد نوى ركعتين نفلا رجع إن شاء وسجد للسهو، وله أن يتمها 4 ولا يسجد وهو أفضل. وإن كان ليلا فكما لو قام إلى ثالثة في الفجر نص عليه، لأنها صلاة شرعت ركعتين أشبهت الفجر. نعم، هذا الكلام كله مرتبط أيضا بالزيادة. نحن ذكرنا القسم الأول زيادة الأفعال، وقلنا الأفعال قسمان: فعل من جنس الصلاة وفعل من غير جنس الصلاة. بدأ الكلام هنا على زيادة الأفعال التي من جنس الصلاة، تكلم عن زيادة الفعل، فعل يعني، ثم الآن يتكلم عن زيادة ركعة. الآن زيادة ركعة ليس فعل. قال: وإذا زاد ركعة كخامسة في رباعية، يعني بدل ما يصلي الظهر 4 زاد 5، أو العصر، أو في المغرب زاد 4، أو في الفجر زاد 3، فيقول له حالتان: الحالة الأولى ألا يعلم حتى يفرغ منها، ألا يعلم بهذه الزيادة حتى ينتهي منها، فيقول هنا يسجد للسهو، للحديث الوارد في هذا، حديث ابن مسعود رضي الله عنه. الصورة الثانية: إذا علم بالزيادة فيها، إذا علم أنه زاد في الركعة هذه التي زاد، قال: جلس في الحال بغير تكبير، يجلس مباشرة، لأنه لو لم يجلس لأصبح زاد في الصلاة تعمدا، لأنه قد علم أن هذه زيادة، فإذا استمر ولم يجلس صار متعمدا، والعمد إيش؟ يبطل الصلاة. يقول الآن له 3 حالات بعد أن يجلس. الحالة الأولى يتشهد إذا لم يكن تشهد، يتشهد يعني يقول التحيات ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ويسجد للسهو ويسلم. الحالة الثانية إذا كان قد تشهد ولم يصلي على النبي، فيصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ويسجد للسهو ويسلم. والحالة الثالثة إن كان تشهد وصلى على النبي فيسجد للسهو ويسلم. هذا الذي قاله هنا، قال: فيتشهد إن لم يكن تشهد، لأنه ركن لم يأتي به، وسجد للسهو وسلم. والسلام هنا على ظاهر كلام المصنف قبل السجود للسهو، قبل السلام ولا بعد؟ قبل السلام. الحالة الثانية إن كان قد تشهد وصلى على النبي سجد للسهو وسلم. الحالة الثالثة اللي قال: وإن كان تشهد ولم يصلي على النبي صلى عليه ثم سجد للسهو ثم سلم. لماذا هم يركزون يأتي بالتحيات يصلي على النبي؟ لأنه لو تركها يكون ترك إيش؟ ركن. فتجد هنا أنهم قالوا له 3 أحوال: إذا لم يكن تشهد ولا صلى على النبي فيتشهد ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثم يسجد للسهو ثم يسلم. الحالة الثانية أن يكون تشهد ولم يصلي على النبي بعد، فيصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثم يسجد للسهو ثم يسلم. والحالة الثالثة أن يكون تشهد وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم، فيبقى في حقه أمران: أن يسجد للسهو ثم يسلم. هذا عبارة المصنف هنا. قال: وإن قام إلى ثالثة نهارا. الآن انتهى من الكلام على زيادة ركعة في فرض، يتكلم الآن على زيادة ركعة في نفل. واضح؟ نحن لازلنا في الكلام على الزيادة، والزيادة في الفعل. قلنا الزيادة نوعان: زيادة فعل وزيادة قول. زيادة الفعل إما أن تكون من جنس الصلاة أو من غير جنس الصلاة. زيادة الفعل من جنس الصلاة إما أن تكون زيادة فعل أو زيادة ركعة. زيادة الركعة إما أن تكون زيادة ركعة في فريضة أو زيادة ركعة في نافلة، حتى يكون الكلام يعني مترابطا. يقول: إذا قام إلى ثالثة نهارا وقد نوى ركعتين نفلا، نوى أن يصلي ركعتين الضحى فقام إلى الثالثة، فيقول يرجع إذا شاء فيجلس ويسجد للسهو ويسلم. والحالة الثانية له أن يتمها 4 ولا يسجد وهو أفضل. يعني قال بالنسبة لمسألة هذه في النهار هو مخير بين أمرين: إما أن يرجع ويسجد للسهو ويسلم، وإما أن يتمها يكملها 4 ركعات، واختار أنها الأفضل. لماذا؟ قالوا: لأن صلاة 4 في النهار مشروعة،
فلا بأس بذلك. وقالوا أيضا هو بهذا يحقق صون عمله عن الإلغاء، يعني ما يلغي شيء منه. طيب وإن كان ليلا، قال وأما إذا كان هذا النفل بالليل فكما لو قام إلى ثالثة في فجر. إيش يعني؟ يعني يجب عليه، ولو استمر على ما كلامهم بطلت. فكما لو قام إلى ثالثة في فجر نص عليه لأنها صلاة شرعت ركعتين أشبهت الفجر. يقولون الآن زيادة الركعة في النفل إما أن يكون النفل نهارا أو ليلا، فإن كان نهارا فهو مخير بين الرجوع والسجود للسهو، ومخير بين الإتمام 4 ركعات. وأما إن كان الزيادة هذه في النفل بالليل فلا بد أن يرجع وجوبا، ولو أكمل بطلت صلاته. لماذا؟ قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاة الليل مثنى مثنى. أيوة. طبعا الرواية الثانية في المذهب قالوا لا، يتمها 4 ويسجد للسهو ليلا أو نهارا، لما ثبت أنه صلى الله عليه وسلم تطوع في الليل ب4. وهذه الرواية قواها عدد من فقهاء المذهب. نعم. طيب الآن ما يحدث التراويح. إيه. نجيب الرابع. إيه لا يشكل، لا يشكل، يعني على الراجح لا يشكل. على القول السابق لا يسجد، إيه لأنها كالنهار، إيه لا يسجد. تفضل. قال رحمه الله تعالى: وإن سبح به ثقتان أي نبهاه بتسبيح وغيره ويلزمه تنبيهه لزمه الرجوع إليهما، سواء سبح به إلى زيادة أو نقصان، وسواء غلب على ظنه صوابهما أو خطأهما، والمرأة كالرجل. فإن أصر على عدم الرجوع ولم يجزم بصواب نفسه بطلت صلاته لأنه ترك الواجب عمدا. وإن جزم بصواب نفسه لم يلزمه الرجوع إليهما، لأن قولهما إنما يفيد الظن واليقين مقدم عليه. وإن اختلف عليه من ينبهه سقط قولهما، ويرجع منفرد إلى ثقتين. وبطلت صلاة من تبعه ويتبع إماما أبى أن يرجع حيث يلزمه الرجوع عالما، لا من تبعه جاهلا أو ناسيا للعذر، ولا من فارقه لجواز المفارقة للعذر ويسلم لنفسه، ولا يعتد مسبوق بالركعة الزائدة إذا تابعه فيها جهلا. نعم. الآن يتكلم عن مسألة أدخلها المصنف الآن بين الكلام على زيادة الفعل من جنس الصلاة، وسيأتي بعد قليل يتكلم عن زيادة الفعل من غير جنس الصلاة. تكلم عن التنبيه، تنبيه الإمام. لاحظ أنه قال وإن سبح به ثقتان. البهوتي رحمه الله هذا من ما ذكرناه أنه أحيانا يصرف العبارة تنبيها، يقول أي نبهاه بتسبيح أو غيره. لماذا هو قال أو غيره؟ أيوة، لأن تنبيه الإمام ذكرنا سابقا أنه قد يكون بالتسبيح للرجل والتصفيق للمرأة، وقد يكون أيضا بإيش؟ بالتهليل والتكبير ونحوه. هذا كله ذكروا أنه يصح التنبيه به. تفضل. واسجد واقترب، نعم يجوز، على المذهب يجوز. وإن سبح به ثقتان، طبعا هذا قيد أن يكون اللذين سبح ثقتين، وهما معناه يعني عدلان ضابطان. ما دليلهم على أنهم لابد أن يكونوا 2؟ حديث ذي اليدين. قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم لما قال له ذي اليدين يا رسول الله أقصرت الصلاة؟ قال وما ذاك؟ ثم سأل الصحابة قال أو كما يقول ذو اليدين، يعني هل الأمر كما يقول ذو اليدين؟ فلما أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بقول غير ذي اليدين من الصحابة قام واستدرك الأمر، فقالوا لابد من ثقتين. قال ويلزمهم تنبيهه. طبعا هذا مر بنا أن تنبيه الإمام واجب. لزمه الرجوع إليهما، إذا سبح به ونبهه لزمه الرجوع إلى تنبيههما، سواء سبح به إلى زيادة أو نقصان، وسواء غلب على ظنه صوابهما أو خطأهما. قال والمرأة كالرجل. طبعا ذكرنا أن هذا دليل خبر باليدين، سواء سبح به إلى زيادة أو نقصان لا إشكال فيها. سواء غلب على ظنه صوابهما أو خطأهما، قال في الفروع يتوجه
تخريج واحتمال أنه لا يلزمه الرجوع إن ظن خطأهما. إن ظن صوابهما نعم، لكن إن كان ظن خطأهما فإنه لا يرجع وإن كان ثقتين. لماذا؟ قال لأن العمل بالظن وارد في الشريعة، فإذا غلب على ظن، طبعا ظن لاحظون أنه قال ظن ما هو شك أو وهم، لو كان شك أو وهم لا يلزم الرجوع، إنما إذا ظن خطأهما. والمرأة كالرجل، المرأة في إيش؟ في التنبيه، يعني حكمها لو نبهت يلزم الرجوع إلى تنبيهها كالرجل. طيب هل لابد من 4 ولا 2؟ لأن قلنا لابد من ثقتان. ها؟ نعم، قالوا 2. لماذا؟ قالوا لأن هذا خبر من الأخبار الدينية التي يستوي فيها قول الرجل والمرأة. طيب الآن يفرع على هذه المسألة. قال فإن أصر على عدم الرجوع ولم يجزم بصواب نفسه، نبه من قبل ثقتين، هذا القيد الأول، وأصر على عدم الرجوع ولم يجزم بصواب نفسه، بطلت صلاته لأنه ترك الواجب عمدا. وإن جزم بصواب نفسه لم يلزمه الرجوع إليهما، لأن قولهما إنما يفيد الظن واليقين مقدم عليه. طبعا هذا إذا جزم بصواب نفسه. لاحظ أنه قال جزم، وقبل شوي كنا المسألة في الظن، ظن خطاهما، في فرق بين الجزم والظن. الجزم يعني يقين، والظن هذا درجة أقل. فهذه الألفاظ معتبرة، يعني ما هي تكرار المسألة، لا، المسألة الأولى في الظن والمسألة الآن في الجزم واليقين. المصنف الموفق بن قدامة رحمه الله لما جاء إلى قول المصنف لم يلزمه الرجوع إليهما، يعني عبر بعبارة أفضل من هذه، قال لم يجوز له متابعتهم. لم يقل لم يلزمه الرجوع إليهما، قال لم يجوز له متابعتهما، ما دام جزم بصواب نفسه لا يجوز له متابعتهما، وهذه العبارة أصوب. يقول وإن اختلف عليه من ينبهه سقط قولهم. يعني الآن جاء ناس ينبهونه على أساس يجلس للتشهد، على أساس أنه زاد، ولما جلس التشهد قالوا ناس سبحان الله، فاختلف التنبيه عليه الآن، فما يدري وش يسوي، يقوم ولا يجلس. فيقول إذا اختلف عليه من ينبهه سقط قولهم، هؤلاء وهؤلاء يسقط قولهم. قالوا كالبينتين إذا تعارضتا سقط موجبهما. ويرجع منفرد إلى ثقتين، يرجع منفرد إلى ثقتين، يعني لو كانوا 3 ونبهه من ال3 2، واضح، وهو منفرد ليس إماما لهم، فإنه يلزمه الرجوع إلى قولهما. قالوا هذا تخريجا على نص الإمام أحمد في الطواف، فالإمام أحمد سئل عن 3 يطوفون، فشك أحدهم هل طاف 6 أو 5 أو 7، فقالوا 2 منهم طفت 5، فيلزمه أن يأخذ بقولهما. قالوا فهذا نخرج هذه المسألة على نص الإمام أحمد هناك. قال وبطلت صلاة من تبعه، أي تبع إماما أبى أن يرجع حيث يلزمه الرجوع، يعني هذا الإمام لم يجزم بصواب نفسه وسبح به ثقتان وأبى أن يرجع، فصلاته باطلة، وصلاة من تبعه عالما بذلك باطلة. عالما أنه إيش؟ أنه زاد وأنه لا يجزم بصواب نفسه، يعني أنه أخطأ. ولذلك قال لا من تبعه جاهلا، فلو كان هذا الذي تابعه جاهل لا يدري فصلاته صحيحة، أو كان ناسيا فصلاته صحيحة. قال ولا من فارقه، يقول الآن لو كان نبه هذا الإمام وسبح به ثقتان وكان يغلب على ولم يجزم هو الإمام بصواب نفسه، ومع ذلك أبى أن يستجيب، فيجوز للمأموم أن يفارقه، وهذه من مواضع جواز المفارقة، يجوز أن يفارقه للعذر. في رواية عن الإمام أحمد ينتظره ليسلم معه، في رواية أخرى لا يفارقه وإنما يجلس ولا يتابعه وينتظره حتى يسلم معه. واضح؟ يعني الآن لو عندك إمام قام للخامسة، أنت مأموم متأكد بأنه قام للخامسة، ونبهه شخص آخر، ومع ذلك الإمام هذا استمر وقام للخامسة. طيب أنا كيف أعرف هل الإمام هذا جازم بصواب نفسه أو غير جازم بصواب نفسه؟
أيوة، إذا قام الآن وأنا جازم بأنه أخطأ فأتابعه في الخطأ ولا ما أتابعه؟ أيوة، الآن عندنا في المذهب روايتان، الرواية الأولى يفارقه، وهذا من مواضع جواز المفارقة للعذر، والرواية الثانية يجلس ولا يتابعه في خطئه والقيام هذا لهذه الركعة الخامسة ثم يسلم معه. نعم. الإمام أحمد عنه رواية ثالثة، ولكن بعضهم حكم عليها بأنها ليس عليها العمل، وهو أن الصلاة باطلة، كلهم صلاة باطلة. نعم. ها؟ أي نعم. قال: ولا يعتد مسبوق بالركعة الزائدة إذا تابعه فيها جاهلا. يقول الآن لو كان إنسان دخل والإمام هذا زاد خامسة، فالخامسة هذه بالنسبة للمسبوق لا يعتد بها، فلو كانت الخامسة له رابعة فيحذفها ويكون صلى ثلاثة. واضح معنى هذه العبارة؟ ولا يعتد مسبوق بالركعة الزائدة إذا تابعه فيها جاهلا. لماذا؟ قالوا لأن هذه الركعة في حق الإمام غلط فلا يتابعه فيها. بقي معنا وقت نكمل طيب تفضل إن شاء الله نكمل لأنها متصلة. قال رحمه الله تعالى: وعمل في الصلاة متوال مستكثر عادة من غير جنس الصلاة كالمشي واللبس ولف العمامة يبطلها عمده وسهوه وجهله إن لم تكن ضرورة وتقدم. ولا يشرع ليسير عمل من غير جنسها سجود ولو سهوا، ويكره العمل اليسير من غير جنسها فيه، ولا تبطل بعمل قلب وإطالة نظر إلى شيء وتقدم. طيب، الآن بدأ الكلام على النوع الثاني من زيادة الفعل، زيادة فعل من غير جنس الصلاة. قال: وزيادة الفعل، طبعا ذكرنا لكم ضوابط الفعل الذي يبطل الصلاة: أن يكون كثيرا متواليا من غير جنس الصلاة لغير ضرورة. هذه 4 قيود، فإذا تحققت هذه القيود 4 فهذا العمل مبطل للصلاة. ولذلك قال: وعمل في الصلاة متوال مستكثر عادة من غير جنس الصلاة لغير ضرورة، قالها في الأخير، كالمشي واللبس ولف العمامة يبطلها عمده وسهوه وجهله إن لم تكن ضرورة. هذا القيد الرابع. ثم قال: وتقدم: ولا يشرع ليسيره سجود، يعني يسير العمل هذا إذا كان عمل يسير فلا يسجد له ولو كان سهوا. قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما حمل أمامة ولما فتح الباب لعائشة لم يسجد. طيب، نقول فعله صلى الله عليه وسلم لم يكن سهوا بل كان عمدا. قالوا: فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم لم يسجد فيه وهو عمد فلا يسجد فيه السهو من باب أولى، يعني استدلوا بدلالة الأولى. ويكره العمل اليسير من غير جنسها فيها، يعني إذا كان العمل يسير وليس من جنس الصلاة فإنه يكره، حكمه الكراهة. ولا تبطل بعمل قلب وإطالة نظر إلى شيء، وسبق هذا. تفضل. ولا تبطل الصلاة بيسير أكل وشرب سهوا أو جهلا، لعموم عفي لأمتي عن الخطأ والنسيان، وعلم منه أن الصلاة تبطل بالكثير عرفا منهما كغيرهما. ولا يبطل نفل بيسير شرب عمدا، لما روي أن ابن الزبير رضي الله عنهما شرب في التطوع، ولأن مد النفل وإطالته مستحبة فيحتاج معه إلى جرعة ماء لدفع العطش فسومح فيه كالجلوس. وظاهره أنه يبطل بيسير الأكل عمدا، وأن الفرض يبطل بيسير الأكل والشرب عمدا، وبلع ذوب سكر ونحوه بفم كأكل. ولا تبطل ببلع ما بين أسنانه بلا مضغ، قال في الإقناع جرى به ريق، وفي التنقيح والمنتهى ولو لم يجري به ريق. نعم، هذه مسألة الأكل والشرب. يقول الأكل والشرب هذا إما أن يكون عمدا وإما أن يكون سهوا، وإما أن يكون في الفرض وإما أن يكون في النافلة. فبالنسبة للفرض فاليسير من الأكل والشرب سهوا أو نسيانا لا يبطل الصلاة، وإن كان كثيرا فإنه يبطلها. بالنسبة للنفل قال: ولا يبطل نفل بيسير شرب عمدا، واستدلوا بما روي أن الزبير شرب في التطوع، وما ذكره أن مد النفل وإطالة مستحبة. قالوا: طيب، يسير الأكل عمدا في النافلة يبطلها، والفرض يبطل بيسير الأكل والشرب عمدا
دون النسيان والسهو، نقل الإجماع على ذلك بالمنذر والموفق. قال: وبلع ذوب سكر ونحوه بفم كأكل، ولا تبطل ببلع ما بين أسنانه بلا مضغ. هذه مسألة نختم بها. يقول: لو كان بين أسنانه شيء فبلعه، يقولون فإما أن يكون يجري مع ريقه وإما أن يكون لا يجري مع ريقه، فإن كان هذا يجري مع ريقه يعني يصعب عليه فصله وإبعاده وعزله فإن صلاته لا تبطل، وإن كان يمكنه أن يفصله ويخرجه ثم بلعه فقد تعمد الأكل في الصلاة وهذا يبطلها. ولذلك قال في الإقناع: إن جرى به ريق، وفي التنقيح والمنتهى ولو لم يجري به ريق، والمعتمد ما في التنقيح والمنتهى. والله أعلم، وصلى الله على محمد. نقف هنا إن شاء الله.